ليس الأمر أن يقول الإنسان كلمة في مثل هذا الموقف. المسلمون ضيعوا المسجد الأقصى قديما عندما أضاعوا أمور دينهم، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة واتبعتم أذناب البقر وتركتم الجهاد في سبيل الله ضربكم الله بذل لا يرفعه عنكم حتى تراجعوا دينكم. فهل ترى أن في العالم الإسلامي مراجعة الحق؟ هل ترى أن الدول الإسلامية نسمع إعلان الدولة تلو الدولة بأنهم حرموا المحرمات ومنعوا الخمور والقمار والربا وأقاموا الحدود ونصروا الحق وأمروا النساء بالستر وعاقبوا من تعدى حدود الشريعة؟ أو أن الناس يتحدرون من درك إلى درك حتى صار كثير منهم يستحي أن يتمسك بالآداب الإسلامية في مجالات النساء؟ ليس الأمر إنقاذ المسجد الأقصى، وإنما الأمر أن يعود الناس إلى دينهم، أن يجعل القرآن والسنة وفقه الشريعة حكما فيما بينهم وفيما بين رعاياهم ويعتزون بذلك ويرونه فخرهم، لا أن يستحيوا من الشرق والغرب إذا تحدث معهم عن المرأة ونصف المجتمع وكذا وكذا. ثم هل رفعت رايات تحريم عبادة القبور والاستغاثة بالأموات؟ نسأل الله أن يرفع كل بلية عن المسلمين وأن يعيد لهم البصيرة في دينهم وأن يعيدهم إلى دينهم عودا حميدا.